ذاكرة انولدت على عبدكم الليلة ما جاد به ربي. باختصار قالوا سيدنا الشيخ ذكرنا قال لا يخرج حال المريد على ثلاث، ما تلقاش عنده منزلة رابعة المريد، ما تلقاش عنده باب رابع، وما تلقاش عنده باب، لا عنده ثلاثة أبواب يخش منهم المريد ودائم في حالها الثلاثة هذول. قال إما ذاكرة أو متذاكرة أو فاكرة. المرتبة الثالثة خلوها لأهلها، خطيتنا نحن لا إله إلا الله نكسروا فيها، وانفساتنا غلبتنا حتى مش نحفظوا آية ولا اثنين جديدة، وغلبتنا أنفسنا هذا منا وقت الدنيا وقت ربنا. ماشي وخليتنا واخذين خلوة مع مولانا كما قلت لكم. وكان صلى الله عليه وسلم يتعبد في غار حراء لليالي العددية، حبيب الله رسول الله. وانت وشنو مقامك وانت وشنو منزلتك حتى تهزك نفسك وتهز خشمك على ذكر ربك، فما يخرجش حال المريد على الذكر. قسنا الشيخ إما ذاكر أو متذاكر أو فاكر. فاكر هذه مش نتكلم عليها خلاص، ما يخرجش حال المريد إما ذاكر. ذكر أسباب كل خير، ضاعت الأيام كيف ندير. الذكر أحسن من التجارة. لو كان نقول إيش فيه خير من الملك والوزارة والناس محرفة عليه، والدنيا كلها خسارة حاطة بالعدل والسفيه، والصدق قليل ما يكون. شاربين خمرة الحس. قال سيدنا الشيخ خمرة الحس حركت الناس، لكن خمرة القلب ما حركتش. الدليل أن طلبك هو حسي مادي ملموس، مش طلبك رباني معنى. لو كان طلبك رباني معنى ولا قداش مرة نقولها لكم، كان كي تذكر سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يحط يديهم على قلوبهم خايف لا تطير، لو كي يجيبوا قدامه ما عادش تطير. ما عندهاش نصاب في المحبة باش يخرج زكاتها صلى الله عليه وسلم. إما ذاكر، والذكر لا يسقط حتى على العارفين، لأن كل واحد ذكره، فمن يذكر بالجوارح وثم يذكر بالجوارح والقلب. قسم الشيخ فمن يذكر بالجوارح وبالقلب وبالروح، فمن يذكر بالسر. ففي السر أسرار لطيفة لا تفشى في الملاء. ما نقدوش نقولها قدام الناس، وهذا اللي قاعد شاهدنا نحن. لو بحنا بسر الله لتهنا عن الحدود. أو متذاكر، ما يخليش الفقير ساعة تمر إما ذاكر إما متذاكر إما فاكر، مش عارف خطية تفكر. واللي هو فقير ذاكر يخرج في الجلوة، لأن في خلو تذاكر. الخلوة هي بينك والبساط الذي بينك وبين الله، والجلوة البساط القائم بينك وبين الأكوان وما فيها من مخلوقات ومن عباد ومن إنس ومن جان ومن ملائكة ومن تجليات ومن تصاريف كونية. فوقت لا يذكر، وقت لا يخرج من خلوة وهو ذاكر إلى الجلوة باش يوقع يولي يذكر الناس بالحال لا بالمقال. فلا يخرج حال فقير على الذكر أو ذاكر أو متذاكر. قسم الشيخ ومتذاكر هنا لازم عندك رصيد بنكي، رصيد قلبي معنوي في خلوتك مع سيدي ربي، تكون عامر في القلب باش كي تخرج للناس فابوه يتابع ذيك فر يولي ياخذ منك ومسلم ما يعرضكش.